كابتن سيد عبد الحفيظ وهو في حرم النادي الاهلي كان عندهم سعاده غير طبيعيه وحاله من حالات استرداد الثقه بشكل كبير، تقول لهم ايه؟ يعني مفيش كلمه ممكن توصف يعني او توصف اللي جوايا او شعوري، لكن الحقيقه يعني في معنى دايما بيبقى عايش بيه في اوقات كتير قوي. يعني لما تيجي تسال واحد مثلا مدى قوتك يقول لك انا من عيله فلان، انا ابن فلان، انا يعني كده يعني. ايوه. الحاجه اللي بتديك الحب والقوه ان انت تبقى ابن الاهلي. حلو. يعني بتبقى حلو الكلام. تلاقي نفسك في حاجه كده، عزوتك. في حاجه كده مقوياك. مقوياك في تفكيرك، مقوياك في طريقه حياتك، مقوياك في تعاملك، مقوياك طبعا السمات والقدرات والشخصيه والتربيه والتعليم، حاجات كتيره يعني. تمام. ممكن تبقى ليها جزء، لكن الجزء الاكبر ان انت تبقى ابن الاهلي. تمام. الحاجات اللي هي ناس، جمهور كبير عريض عظيم بيبقى معاك ومساندك يعني. هتخدم النادي الاهلي في الفتره اللي جايه؟ اتمنى طبعا. الحلقه اللي فاتت على فكره انا قلت لك انا عندي قناعه توصل لليقين ان اللي بيحب حاجه يحاول يساعد فيها حتى لو هو مش في مكان المسؤوليه. ايوه. تمام. ايوه. وانا عارف انك صادق في ده. في حاجه تانية يعني مهمه جدا برضو الواحد يتكلم فيها يعني. الحياه مواقف على فكره، مش بطولات وانتصارات وامجاد وخلاص يعني هتلاقي ناس بترتبط بناس رغم ان هم مثلا ما كانوش معاهم فلوس كتير او معاهم جاه كتير او شهره كتير ولا حاجه، لكن مواقفهم باينه ومؤثره وخالده. ف قد مات قوم وما ماتت فضائلهم وعاش قوم وما هم في الناس اموات. وانا في اتنين يعني واحد منهم قابلته والتاني ما قابلتوش، مع اني بحبه جدا جدا جدا، وممكن يكون اكتر شخصيه مقربه لقلبي مع انه مات قبليه مثلا قبل انا ما اتولد اصلا بحوالي 23 او 24 سنه. مختار التتش. ما قابلتوش خالص، بس عمري ما قريت عنه او سمعت من الناس عشرته او سمعت عنه حتى غير ومواقف تلمسك في العقل والقلب والوجدان وكل حاجه. مختار التتش وكابتن طارق سليم. طارق سليم كان كابتن طارق سليم انا عاشرته فتره طويله يعني. فالمواقف يعني بطولات كتير جدا على مدار اجيال الاهلي جابتها لعيبه وجابتها اجيال وجابتها رموز وجابتها مواهب كتير، لكن المواقف هي اللي بتبقى مخلده عند الجماهير. امتى يبقى في قرار؟ يعني ممكن ان شاء الله الرحمن، يعني ممكن الاسبوع ده ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. اخره كده ان شاء الله. في كل الاحوال انا بتمنى لك كل التوفيق من كل قلبي. انت واحد من انبل الشخصيات اللي الواحد اتعامل معاها ومن اجملهم جدا يعني، فبتمنى لك كل التوفيق. ربنا يكتب لي الخير ويكتب لي النادي يا رب. الله